السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن غادي نبداو إن شاء الله الدروس ديال السنة الثالثة إعدادي المسلك الدولي بالنسبة لنا للمقرر ديال الدورة الثانية. Alors le titre de cette leçon est le mouvement et le repos الحركة والسكون. دونك في هذا الدرس غادي نجاوبوا على التساؤلات التالية ولا الأسئلة التالية. Est-il possible d'être à la fois immobile et en mouvement؟ هل يمكن أن نكون في نفس الوقت في حالة سكون وفي حالة حركة؟ La question numéro 2. Que représente l'ensemble des positions occupées par un corps au cours du mouvement؟ ماذا تمثل مجموعة المواضع التي يحتلها جسم أثناء حركته؟ والسؤال الثالث. Comment peut-on décrire le mouvement d'une cabine d'ascenseur et celui d'une roue de vélo؟ كيف يمكن أن نصف حركة مصعد وحركة عجلة دراجة؟ كنديرو نوصفو هاد الحركة ديال هاد الجسمين المتحركين. الور في هاد الأسئلة غادي نجاوبوهم بطبيعة الحال خلال التتمة ديال الدرس. دونك grand 1 description d'un mouvement وصف حركة. On considère une personne appelée شاهد، نعتبر واحد الشخص الاسم ديالو شاهد. On va le noter par la lettre C، نرمزو بالحرف C. Attend dans la route، كينتظر في الطريق في الرصيف ديال الطريق. Et deux voyageurs أحمد، غادي نرمزو لأحمد بأ، qui est assis dans le bus اللي كيجلس في الحافلة. Et بوتينا نرمزو لها ببي، qui voyage ou bien qui bouge pardon vers l'arrière، donc كتحرك خلف نحو الخلف داخل الحافلة. دونك كاين صورة توضيحية. alors ها هو شاهد donc est sur la route، راه على الرصيف. et deux personnes dans le bus، أحمد qui est assis dans le bus، donc أحمد راه جالس داخل الحافلة. et بوتينا qui revient vers l'arrière de ce bus، اللي راه كترجع للخلف ديال هاد الحافلة. وكاين هنا واحد السائق ديال الحافلة بطبيعة الحال، وهذا هو المنحى ديال الحركة ديال هاد الحافلة. أسئلة طون كيسيون. A est-il en mouvement par rapport à C؟ إذن هذا الشخص اللي هو أحمد est-il en mouvement par rapport à شاهد؟ أو حنا كنعرفوا بأن أحمد داخل الحافلة، والحافلة راه في حالة حركة، وشاهد راه واقف على الرصيف. إذن أحمد راه متحرك بالنسبة لشاهد. لماذا؟ لأن أحمد المسافة ما بينه وبين شاهد غادية وكترتفع، لأن الحافلة في حالة حركة. إذن الحافلة كتحرك يعني أن أحمد راه غادي وكيبعد على هذا الشخص شاهد، يعني أن أحمد في حالة حركة بالنسبة للشاهد. دونك الإجابة هي A est en mouvement par rapport à C. donc A est en mouvement par rapport à C. أحمد est en mouvement par rapport à شاهد. donc la question numéro 2. A est-il en mouvement par rapport à B؟ donc A هذا الشخص اللي هو أحمد est-il en mouvement par rapport à B؟ alors احنا عندنا أحمد راه جالس داخل الحافلة، ولكن هذا الشخص اللي هو بوتينة كترجع نحو الخلف. إذن المسافة بين أحمد وبوتينة تتغير، لأن بوتينة كترجع نحو خلف الحافلة. إذا كان عندنا المسافة بين أحمد وبوتينة كتتغير، هنا شنو كنقولوا بأن بوتينة في حالة حركة بالنسبة لأحمد، وكنقولوا حتى باللي أحمد في حالة حركة بالنسبة لبوتينة رغم أنه جالس. إذن رغم أنه جالس غادي نقولوا بأن أحمد راه في حالة حركة بالنسبة لبوتينة. لماذا؟ لأن المسافة بينهما تتغير. إذن أعيد، في هذه الحالة بوتينة هي اللي كتحرك إلى الخلف، المسافة بين بوتينة وأحمد تتغير. إذن كنقولوا بأن بوتينة في حالة حركة بالنسبة لأحمد، وحتى أحمد راه في حالة حركة بالنسبة لبوتينة، لأن المسافة بينهما راه كتغير. في هذه الحالة راه كتزداد لأن بوتينة ترجع إلى الخلف. إذن شنو هي الإجابة؟ أحمد est en mouvement par rapport à بوتينة، ou bien tout simplement on va dire que A est en mouvement par rapport à B. donc A هو أحمد، B هي بوتينة. La question numéro 3. A est-il en mouvement par rapport au chauffeur؟ donc Ahmed est assis dans le bus et le chauffeur est aussi assis dans sa place. donc راه جالس في المكان ديالو باش كيقود هاد الحافلة. إذن الشخصين بجوجهم راهم جالسين، يعني أن داخل الحافلة المسافة بينهما لا تتغير،
كتغيرش المسافة بيناتهم، راهم بجوج جالسين. إذن هنا غادي نقولوا بأن أحمد راه في حالة سكون بالنسبة للسائق. دونك أحمد est en repos par rapport au chauffeur. Donc voilà la réponse. Ahmed est en repos par rapport au chauffeur, ou bien A est en repos par rapport au chauffeur. Donc A هو أحمد. La dernière question. Que remarques-tu؟ ماذا تلاحظ؟ إذن انطلاقا من هذه التجارب اللي درنا 3 ديال التجارب على أحمد. دونك لقينا بأن أحمد في حالة حركة بالنسبة لشهيد، لقينا بأن أحمد في حالة حركة بالنسبة لبوتينة، ولكن لقينا بأن أحمد في حالة سكون بالنسبة للسائق. إذ الاستنتاج اللي نستنتجوه هو أن أحمد راه في حالة حركة بالنسبة للشهيد وبوتينة، وهو كذلك في حالة سكون بالنسبة للسائق. يعني نقدر نستنتجوا بأن واحد الجسم يقدر يكون في حالة حركة وفي حالة سكون في نفس الوقت. دونك أحمد راه في حالة حركة وفي حالة سكون في نفس الوقت، في حالة حركة بالنسبة لشهيد وبوتينة، وفي حالة سكون بالنسبة للسائق. وهذه هي الإجابة ديال السؤال الأول اللي سألناه في الدرس. قلنا est-il possible d'être immobile et en mouvement à la fois؟ Oui, c'est possible d'être en mouvement et en repos à la fois. نقدر نكونوا في حالة حركة وفي حالة سكون في نفس الوقت. إذا ناخذ دونك هي الإجابة. on remarque qu'un objet peut être au repos et en mouvement en même temps. يقدر يكون في حالة سكون وفي حالة حركة في نفس الوقت. إذا غادي ناخذ تطبيق ولا تجارب أخرى. إذن هنا عندنا أسئلة. دونك هنا غادي نشوفوا الحركة ديال هاد الأشخاص اللي هما أو بي أو سي بارابور بالنسبة لأ، بالنسبة لبي، بالنسبة للشوفور، وبالنسبة للاغار اللي خرجت منها هاد الحافلة. إذن ما نقدرش بطبيعة الحال ما نقدرش ندرسوا الحركة ديال أحمد بالنسبة لأحمد. إذن هنايا هاد الخانة غادي تبقى فارغة. غادي نشوفوا الحركة ديال أحمد بالنسبة لبوتينة. إذن هاد الإجابة كنا جاوبناها، قلنا بأن أحمد في حالة حركة بالنسبة لبوتينة. دونك أحمد est en mouvement par rapport à بوتينة، لأن المسافة بينهما تتغير. maintenant أحمد par rapport au chauffeur. هنا جاوبنا على هذا السؤال هذا. دونك أحمد est au repos par rapport au chauffeur، لأن المسافة ما بين أحمد و chauffeur ne change pas. دونك المسافة ما كتغيرش، يعني أن أحمد راه في حالة سكون بالنسبة للشوفور. دونك أحمد est en repos par rapport au chauffeur. maintenant أحمد par rapport à la gare. دونك la gare هو المكان اللي خرجت منه هذه الحافلة. بطبيعة الحال الحافلة راها غادية وكتبعد على هاد المحطة اللي خرجت منها، وأحمد داخل الحافلة. يعني حتى أحمد راه غادي وكيبعد على المحطة، يعني أن المسافة بين أحمد والمحطة تتغير، ولا كنقولوا بأنها تزداد في هذه الحالة هذه. يعني أن أحمد راه في حالة حركة بالنسبة للمحطة. دونك أحمد est en mouvement par rapport à la gare. الآن نشوفوا بوتينة. بوتينة بالنسبة لأحمد. إذن بوتينة راه كترجع للخلف، يعني راه كتبعد على أحمد. يعني بوتينة راه في حالة حركة بالنسبة لأحمد. دونك بوتينة est en mouvement par rapport à أحمد. الآن نشوفوا بوتينة بالنسبة للشوفور. إذن الشوفور حتى هو راه واقف في المكان ديالو، جالس عفوا في المكان ديالو، وبوتينة كترجع نحو الخلف. يعني أن بوتينة في حالة حركة بالنسبة للسائق. دونك بوتينة est en mouvement par rapport au chauffeur. بوتينة بالنسبة للاغار، بطبيعة الحال الحافلة ها قلنا كتبعد على هذه المحطة، وبوتينة داخل الحافلة. يعني حتى بوتينة راه كتبعد على المحطة، يعني أن راه بوتينة راه عندنا في حالة حركة بالنسبة للمحطة. دونك بوتينة est en mouvement par rapport à la gare. الآن هذا الشخص اللي هو الشخص سي، لا بيرسون سي، شهيد par rapport à أحمد. دونك الحافلة كتتحرك وشهيد راه واقف في المكان ديالو، يعني أن المسافة ما بين شهيد وأحمد كتغير. يعني أن شهيد راه في حالة حركة بالنسبة لأحمد. دونك شهيد est en mouvement par rapport à أحمد. شهيد بالنسبة لبوتينة نفس الشيء، بوتينة داخل الحافلة والحافلة كتتحرك، يعني أن شهيد est en mouvement par rapport à بوتينة. شهيد بالنسبة للاغار. إذن لاغار هو واحد المكان ثابت، وشهيد راه واقف ما كيتحركش على الرصيف. يعني أن هذا الشخص اللي هو شهيد
المسافة ما بينه وما بين المحطة لا تتغير لأنه هو راه واقف. يعني شاهد راه في حالة سكون بالنسبة للمحطة. دونك شاهد étant repos ou bien au repos par rapport à la gare راه في حالة سكون بالنسبة لهذه المحطة. Pour déterminer le mouvement ou le repos d'un corps باش نحددو الحركة ولا السكون ديال واحد الجسم il faut choisir un autre corps appelé référence ou corps référentiel. إذن باش نحدد الحركة ولا السكون ديال واحد الشخص لابد أنني نختار واحد الجسم اللي كنسميوه المرجع ولا كنسميوه الجسم المرجعي référence ou corps référentiel. مثلا خدينا الحركة ديال أحمد بالنسبة لشاهد، إذن كنهضر على الحركة ديال أحمد بالنسبة لشاهد، إذن في هذه الحالة شاهد هو المرجع. دونك الحركة كندرسوها بارابور أ ان كور، هاد لو كور كنسميوه لا ريفيرونس او بيان لو كور ريفيرونسيال. او بيان ناخدو ان اوتر اكزومبل، شفنا لو موفمون دو احمد بارابور ا لاغار. هنا لاغار هي اللي كتلعب لي لو رول ديال لو كور ريفيرونسيال. ما نقدرش نقول واحد الجسم راه في حاله حركه غير هكذا كنقول لك احمد اي طون موفمون، سي امبوسيبل. احمد اي طون موفمون بارابور ا كوا؟ par rapport à la gare ou bien par rapport à شاهد ولا par rapport au chauffeur. هنا عاد نقدر نقول واش راه في حالة حركة ولا في حالة سكون. إلا ما حددناش شكون هو الجسم المرجعي c'est impossible de déterminer le cas de mouvement ou bien l'état de mouvement ou de repos de cette personne ou bien de cet objet. Un objet peut être au repos, c'est-à-dire immobile, par rapport à un référentiel et au mouvement par rapport à un autre référentiel. donc يقدر يكون عندنا واحد الجسم في حالة سكون بالنسبة لواحد المرجع وفي حالة حركة بالنسبة لمرجع آخر. مثل أحمد هو في حالة سكون بالنسبة للسائق وفي حالة حركة بالنسبة للمحطة الطرقية. إذن راه في حالة سكون بالنسبة لأن référentiel et au mouvement par rapport à un autre référentiel. Un référentiel est un solide pris comme référence par rapport auquel on étudie le mouvement d'un autre objet. donc شنو هو هذا المرجع؟ المرجع هو عبارة عن جسم صلب ان solide pris comme référence كناخذوه كمرجع par rapport auquel الذي بالنسبة إليه on étudie le mouvement d'autres objets الذي بالنسبة إليه ندرس حركة أجسام أخرى. دونك الجسم المرجعي كنعتبروه في غالب الأحيان كجسم صلب واللي نقدر بالنسبة لهذا المرجع ندرس الحركة ديال أجسام أخرى. كمثال خدينا لاغار عندنا هو عبارة عن جسم صلب واللي بالنسبة ليه قدرت نحدد الحركة نتاع أحمد. قلنا أحمد راه في حالة حركة بالنسبة للاغار. الور هنا حددت لا بأن أحمد راه في حالة حركة بالنسبة لهذا لا ريفيرونس اللي هو لاغار. selon l'objet auquel on se rapporte on dit que le mouvement est relatif. هنا كنقولوا بأن الحركة نسبية. علاش؟ لحقاش الحركة ماشي واحد الحاجة اللي مطلقة. ما نقدرش نقول بأن واحد الجسم راه في حالة حركة يعني راه في حالة حركة بالنسبة لكاع الأجسام، ولا نقول بأنه في حالة سكون يعني راه في حالة سكون بالنسبة لكاع الأجسام. لا ما نقدرش. إلا كنت نقدر نقول بأن أحمد راه في حالة حركة بالنسبة لكاع الأجسام غادي تولي الحركة مطلقة، ولكن امبوسيبل باش نقول بأن أحمد راه في حالة حركة بالنسبة لكاع الأجسام. لقينا أحمد في حالة حركة بالنسبة للأجسام لقينا هو في نفس الوقت في حالة سكون بالنسبة لأجسام أخرى، لذلك كنقول بأن الحركة نسبية. le mouvement est relatif. Grand 2, la trajectoire, المسار. Alors il y a trois types de trajectoire. La trajectoire كاين trois types. كاين trajectoire rectiligne مسار مستقيمي يقدر يجي اسم واحد الجسم يمشي بشكل مستقيمي. كاين trajectoire curviligne حركة منحنية بحال هذا المثال ولا بحال هذا المثال تاع هذا المتسلح راه كيدير لنا حركة منحنية. et il y a un autre type de trajectoire c'est la trajectoire circulaire الحركة الدائرية. جسم كيدير لنا حركة نتاع دوران. alors le mouvement d'un objet est décrit par une trajectoire. donc الحركة نتاع واحد الجسم كنوصفوها بواحد المسار. donc شنو هي la définition de la trajectoire؟ donc
La trajectoire est l'ensemble des positions successives occupées par le mobile au cours de son mouvement. هذا تعريف نتاع المسار هو المجموعة نتاع المواضع المتتالية المحتلة من طرف المتحرك par le mobile au cours de son mouvement خلال حركته. دونك هي شنو هو المسار؟ هو المواضع اللي كيفوت منها المتحرك خلال حركته. نعطيو كمثال مثلا هذا الخط اللي راه عندنا هنا في هذا الثلج، واخا كاع ما نشوفوش حنا كاع المتزحلق، نشوفو حنا غير هذا الخط اللي راه جاي في هذا الثلج، غادي نعرفوا بانه فعلا فات منا شي متزحلق. اذا انا عرفت بان فات منا واحد الجسم متحرك غير من خلال هذا الشكل اللي راه عندنا في هذا الثلج، وهذا الشكل اللي راه عندنا في هذا الثلج كيمثل لنا المسار لا تراجيكتوار. دونك هذا لا تراجيكتوار هو مجموعة من النقط اللي مر منها هذا المتحرك اثناء حركته. Donc l'ensemble des positions successives occupées par le mobile au cours de son mouvement. Exemple, donc la trajectoire. إذا كان عندنا la trajectoire est une droite. إذا كان عندنا المسار عبارة عن مستقيم on dit que ce mouvement est rectiligne. إذا كان عندنا المسار على شكل مستقيم كنقولوا بأن الحركة مستقيمية. Le mouvement est rectiligne. La trajectoire est un cercle. إذا كان عندنا المسار دائري on dit que ce mouvement est circulaire. كنقولوا بأن الحركة دائرية. La trajectoire est une courbe quelconque. إذا كانت عندنا المسار على واحد الشكل quelconque يعني ماشي مستقيم ماشي دائري، يعني شكل آخر ولا واحد الشكل عشوائي. on dit que ce mouvement est curviligne. مثل المسار اللي شفناه بالنسبة لذاك المتزحلق ماشي مستقيمي ماشي دائري. إذن في هذه الحالة كنقولوا بأن la trajectoire est une courbe quelconque عندها واحد الشكل معين. في هذه الحالة كنقولوا بأن المسار منحني ou bien الحركة منحنية. ce mouvement est curviligne. Remarque, la trajectoire d'un point est relative à un référentiel. donc la trajectoire نتاع واحد النقطة هو متعلق بلا ريفيرونسيال، يعني نقدروا نلقاو واحد لا تراجيكتوار ريكتيليني بارابور ا ان ريفيرونسيال، وهو نفسه هاد لا تراجيكتوار يولي لنا كيرفيلين بارابور ا ان اوتر ريفيرونسيال. 3 quelques types de mouvements. بعد انواع الحركة. Les types de mouvements sont donc on a dit qu'il y a 3 types de mouvements. mouvement rectiligne. هذا الموفمون ريكتيلين نقدروا نسميوها كذلك موفمون دو ترانسلاسيون، كنسميوها اما موفمون ريكتيلين ولا موفمون دو ترانسلاسيون، حركه مستقيميه. موفمون سيركولير، حركه دائريه، ولا نقدروا نسميوها كذلك موفمون دو روتاسيون. اي موفمون كيرفيلين، حركه منحنيه. alors commençons par le mouvement de translation. alors ناخذ واحد التجربه، ناخذ واحد الجسم على شكل مستطيل وغادي نرسموا فيه واحد القطعه AB، نقطتين AB، ونرسموا القطعة AB. غادي ناخذوا هذا الجسم هذا وغادي ندفعوه نديروا له حركة مستقيمية. إذا كتلاحظوا بأن هذه المتجهة ولا هذه القطعة AB كتحافظ على نفس الاتجاه وكنحصلوا على قطع متوازية. يعني إلى درنا الإزاحة نتاع واحد الجسم فإن المتجهات المكونة لهذا الجسم سيحافظوا على نفس الاتجاه وعلى نفس المنحى، وتبقى بطبيعة الحال عندها نفس المنظر، ما كيتغير حتى شي حاجه في هذه القطعه ولا في هذه المتجهه اللي اعتبرناها كمتجهه. اذا كذلك اذا درنا الحركه نتاع واحد الجسم، مثلا حركنا واحد الجسم بواحد متر، اذا الجسم قطع واحد المسافه 1 متر، المسافه اللي قطعتها هذه النقطه حتى هي 1 متر، والمسافه اللي قطعتها هذه النقطه ب حتى هي 1 متر. اذا جميع النقط نتاع هذا الجسم كيقطعوا لنا نفس المسافه وفي نفس المده. إذن هادو بعض الخاصيات اللي كاينين في الحركة ديال الإزاحة المستقيمية. وناخذوا على سبيل المثال دونك ان اسانسور الى ملي كيصعد ولا كينزل كيدير لنا حركة مستقيمية، ان موفمون ريكتيلين، ولا نقدروا نسميوه ان موفمون دو ترانسلاسيون. وفي هذه الحركة كنوجدوا هاد الخاصيات اللي شفناهم بالنسبة لهذا الشكل ولا لهذا المستطيل اللي درنا عليه تجربة. الآن نقراو هذا الشيء اللي شرحناه. Remarque, donc les deux points A et B réalisent un mouvement de translation. Donc mais غادي le corps
إذا ان موفمون دو ترانزلاسيون ديال الحركة نتاع الإزاحة حتى لي بوين A et B vont réaliser un mouvement de translation. هما غادي يديروا لنا حركة ديال الإزاحة ولا غادي يديروا لنا un mouvement rectiligne. دونك لو فيكتور AB غارد ديك المتجهة AB ولا إلا اعتبرناها كقطعة AB هنا راح معتبرينها كمتجهة. لو فيكتور AB غارد لا ميم ديريكسيون لو ميم سونس اي لا ميم نورم، يحافظ على نفس الاتجاه نفس المنحى ونفس المنظم. وقلنا كذلك بان هاد لي بوين ا اي بي غادي يقطعوا ماشي غير لي بوين ا اي بي، كاع لي بوين تاع الجسم يقطعوا نفس المسافه اللي قطعها الجسم ككل. الى الجسم قطع 1 متر فان كاع النقط اللي كيكونوا هاد الجسم غادي يقطعوا لنا واحد المسافه اللي هي 1 متر. كونكلوزيون، lorsqu'un corps est en mouvement de translation، ملي كيكون عندنا واحد الجسم في حركه ازاحه، tous ces points réalisent un mouvement de translation، كاع النقاط نتاعو كيديروا حركه نتاع الازاحه et parcourent la même distance parcourue par le corps S. وهاد النقط غادي يقطعوا نفس المسافه اللي قطعها هاد الجسم المتحرك. tous les vecteurs appartiennent au corps S، كاع المتجهات اللي كينتميو لهاد الجسم اللي دارنا الحركه نتاع الازاحه garde les mêmes caractéristiques، كيحافظوا على نفس المميزات. شكون هما هاد لي كاركتيرستيك؟ هما اللي شفناهم هنايا. دونك هاد لي فيكتور دونك فون غاردي لا ميم ديريكسيون لو ميم سونس اي لا ميم نورم. دو موفمون دو روتاسيون، حركه نتاع دائريه. الوغ في الحركه الدائريه غناخذ واحد الشكل باش يكون واضح. نرجع نشرح. مثلا هنا عندنا حركه دائريه، نعتبروا بلي هاد النقطه هذه هي او جايه في المركز ديال هاد العجله، وغادي ناخذ جوج ديال النقط. مثلا هنا واحد النقطه ا وهنا واحد النقطه بي جايين في المحيط ديال العجله. اذن الا درت لنا هاد العجله واحد الحركه نتاع دوران ولا حركه دائريه، النقطتين او بي هما غادي يديروا لنا حركه دائريه. ولكن هاد النقطه اللي في الوسط لا تنجز حركه دائريه لانها جايه في المركز. اذن جميع النقط اللي كينتميو للعجله غادي يديروا لنا حركه دائريه ما عدا النقط المنتميه الى المركز، فانها لا تنجز حركه دائريه ولكنها تبقى ساكنه. Alors les deux points A et B réalisent un mouvement de rotation. donc الى خدينا واحد جوج ديال النقط A و B مع هذا الجسم اللي كيدير لنا حركه دائريه غادي ياخذ لنا حتى هما حركه دائريه. مي لو بوين او ريست ايموبيل، دونك النقطه او اللي جايه في المركز ديال الدائره تبقى ثابته غير متحركه ساكنه لا تنجز حركه دائريه. Conclusion, lors d'un mouvement de rotation d'un corps, chacun de ces points décrit un arc. donc كل شيء النقط اللي كاين في هذه العجله غادي يديروا لنا حركه دائريه ولا على شكل قوس من دائره، un arc de cercle centré sur le centre de rotation. donc هذا القوس غادي يكون ممركز حول مركز الدائره. sauf les points appartiennent au centre sont immobiles، ما عدا النقط التي تنتمي الى المركز فانها غير متحركه. exemple إذن خدينا exemple تاع une roue de vélo. donc le mouvement d'une roue de bicyclette autour de son axe horizontal fixe. donc إذا خدينا هنا دو بوين ودرنا الحركة الدائرية للعجلة فإن جميع النقط المنتمية للعجلة غادي تدير حركة دائرية ما عدا النقط التي تنتمي إلى المركز فإنها تبقى غير متحركة. إذن انتهى الدرس. نكتفي بهذا القدر في الدرس ونشوفوا التمارين في الفيديوهات القادمة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.